السلام عليكم. تعالوا معايا النهارده هنعمل معاكم سبيت بطريقه جميله جدا ورهيب. سبيت المطاعم. جبت عندي كيلو ونص سبيت، مسكتهم غسلتهم غسيل كويس جدا لغايه ما بقوا معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، قشطه جمال جدا كده ونضاف. خلاص كده خلصناهم وجهزناهم. تغسليه بالميه لغايه ما يطلع كل السواد اللي فيه. يلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه. جبت عندي بقى التتبيلة: معلقة جبس رمان كبيرة، معلقة خل تفاح كبيرة، عليها معلقة خل أبيض، عليها معلقة هريس الثوم والفلفل اللي احنا بنبقوا طحنينه ومجهزينه، وعندي ليمونة كبيرة معصورة، وعندي ملح وعندي شطة وعندي كمون. هي دي التتبيلة بتاعته، هيطلع معاكم جميل جدا وخطير. يلا بينا نبدأ نعمله مع بعض. يلا بينا نتبله كده اهو. بصوا مسكته قطعته حلقات زي ما انتوا شايفين كده، بتبقى ايه تستوي معاكي. بالذات الكبير لازم تقطعيه حلقات زي المطاعم، يبقى جميل جدا ومستوي ومقرمش. يلا بينا بقى نبدأ نحط التتبيلة. حطيت اول معلقة الثوم، وبعدين احط الخل الابيض والخل التفاح. خل التفاح جميل جدا ومهضم يا جماعة. وبعدين نحط بقى معلقة جبس الرمان، وبعدين نبدأ نضيف بقى ايه الخل، ونضيف الكمون والشطة والملح. والملح خلي بالكم ما تحطوش ملح ياما، عشان خاطر في الأسواق بيحطوا مع التلج ملح عشان التلج بتاعهم يصبر، فبيبقى مملح السمك شوية، بالذات الحاجات البحرية. فتخلي بالكم من الملح عشان ما يطلعش حادق. حطينا الشطة وحطينا الكمون زي ما انتوا شايفين. امسكيه بقى وبهاريه تبهيرة كويسة، قلبيه واخلطيه مع بعض لغاية ما يبقى كويس جدا. غطيه وسيبيه لمدة نص ساعة بالتتبيلة دي. حضرت عندي انا التتبيلة بتاعت التتبيلة بتاعت الجمبري اللي هي اليابانية دي، جميلة جدا، بتتباع هنا عندنا في الدول العربية. عندنا في مصر في حاجة اسمها فيجيتار. اللي ما عندوش يا جماعة يجيب بقسماط ويطحنه ويحط عليه معلقتين دقيق ومعلقتين نشا، ويحط عليه بهارات كاملة. بس كده اهو. بدأت بقى ايه احطه في قلب ايه بعد نص ساعة، واطربه بقلب البقسماط والتتبيلة بتاعتنا، ونبدأ بقى نحط في الزيت. الزيت بدأ يسخن كده حواليه، خلينا ماشيين لحظة لحظة. بصوا هنا بقى ما شاء الله اهو بيتقلي، وريحته عايزة اقول لكم هو بيتقلى جميلة جدا جدا جدا. التتبيلة دي رائعة لانها مدروسة ومعمولة بعناية. وبتشيلي مقلاية تحطي مقلاية، تشيلي مقلاية تحطي مقلاية، يبقى عندك بنفس الطريقة وبنفس الجودة اللي انتوا شايفينها دي. وهو بيتحمر كده وبيتقلي، نفضل نقلي فيه لغاية ما نخلص الكمية كلها ويطلع عندنا. بصوا بدأنا نطلع بقى جميل جدا ورهيب. التتبيلة بتاعته رائعة جدا، بسم الله ما شاء الله. يلا عمالين نقلي مقلايه ورا مقلايه ويزيد. يلا بينا اهو كله كده مع بعضه. وده كده الشكل النهائي للسبيت بتاعنا. طريقته حلوه جدا وجميله ورهيبه والطعم بتاعه خطير. يلا بقى نعمل لاولادنا اكل المطاعم اللي بالغالي بره، نعمله في بيتنا بطريقه بسيطه وجميله ونضيفه ونقدمها لكم. كل سنه وانتم طيبين.